دائما في طرف. اضرب امشي. ربك في شكر. مش خبط خبزيه. ما صدمني لما تطلع بس فيها هذه، مش عارف تنيك فيها للوحده هاي اللي شو اسمه؟ طلع لي الصدى. ما بتعملها في الشفره، ما انت كنت تعملها زمان. طلع وين الوجع، بعرف بده يطلع مخارج في ايدك هسه. حتما بده يطلع مخارج في ايدك. قلت لي بس من برا. شو؟ لسه هون ده نفس تعالي.